سلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تعودوا كاع لاباس، تعودوا مهنيين. في la vidéo تاع اليوم راح نهضروا شوية على les produits soins. قبل ما نبدا la vidéo، je tiens à vous signaler que je suis ni une professionnelle de la santé ni une professionnelle de la beauté. واش راح نهضر ça reste mon avis personnel، وكيما يقول لك سقسي المجرب وما تسقسيش الطبيب. نبداو tout de suite la vidéo. اول حاجة نهضروا على les produits pour cheveux، produits capillaires. نهضر لكم على هاد le shampoing Keragold sans sulfate. اذا كنتم تفكرين في la première vidéo، j'avais le même هذاك Keragold، mais هذاك اللي جاي احمر، je crois que c'était spécial pour cheveux colorés. قلت لكم هذا وين بديتو، هو عجبني autant que shampoing، مليح، il donne de la brillance aux cheveux كامل، mais واش ما عجبنيش فيه l'odeur تاعو est trop forte. قلت ما نعاودش نشري Keragold، mais un jour طحت en panne، ما لقيتش خلاص les shampoings. مع كنا مع le confinement، الحوانت مغلوقين، خرجت premier magasin محلول لقى عنده sans sulfate، shampoing sans sulfate، غير la marque Keragold. حتمت شريتو، mais بدلت la couleur، شريت هذا pour anti-chute مع هاد le masque تاعو noir. وقيلا ماشي تاعو le masque، mais شريت مع هاد le masque noir. هما ملاح vraiment، يرطبوا الشعر وعجبوني بالبزاف، mais عندي problème مع l'odeur، كيف كيف ريحتهم بزاف قويه، moins que هذاك الاحمر، mais ما حملتهاش في شعري. ديك نخرج نشري une autre marque، ما نكذبش عليكم، je pense pas كاع نكملو. Sinon pour le sérum، شريت هذا Top Magic، كيف كيف هذا aussi il est sans sulfate. و Top Magic كيما على بالكم تاع الجزائر. J'étais agréablement surprise في هاد le sérum، عجبني بالبزاف، ما يزيدش ويرد شعر خفيف. Sinon شريت غير كيما هذا Remington، le fer à lisser kératine protection. خرج je crois واحد اخر موراه، ماشي je crois، خرج واحد اخر موراه، ما لقيتوش، شريت هدايا. يجي كيما هكذايا، فيه مع هذيك la housse de protection. الاخر اللي خرج جديد، هذيك la housse تاعو كاع تغلق الدور عليه، mais ما لقيتوش انايا، لقيت غير هدايا. Il se présente comme ceci. فيه عفسه تغلقوها من تحت، كي تجو تخبوه دايما غلقوها، ما تخلوش هكذا محلول. يشعل ويطفى، فيه القفله وتزيدي في la température، يطلع jusqu'à 230 degrés. فيها un petit afficheur، mais انا je trouve entre 180 200 c'est correct، ما تزيدوش فوقو parce que بزاف يحرق الشعر. فيه الخيط يدور. هو il est vraiment bien، vraiment يبرق الشعر ويليسي مليح، بصح ال défaut اللي فيه، ولو كان نجي نعاود نشري مرة اخرى je ferai très attention. راني نقول لكم باش ما تغلطوش، يعني وكان فقت له هاد ال défaut في الحانوت كنت ما نشريش. درك تشوفوه قولوا لي واش هذا ال défaut اللي ما عجبكش vraiment. هاوليك الخيط يا ناس، الخيط تاعو قصير و c'est vraiment vraiment désagréable كي يعود lisseur شعرو lisse، تخدمو ب lisseur والخيط تاعو قصير، يهبلكم. هو مليح mais بصح الخيط قصير. Si c'était à refaire ما نشريش، ما نكذبش عليكم. تاني حبيت نهضر لكم على هاد le boucleur تاع la marque Babyliss، كيف كيف فيه الخيط يدور هكذايا، فيه هذيك قفله من وحده تشعل والاخرى طفي ويتريقلا هكذا، يطلع jusqu'à 8. انا نحطو في ال 7 ولا ما نحبش نديرو à fond. هذا يبوكلي الشعر اعجب، mais بصح ديروا حسابكم شعرها بزاف طويل ما يليقلهاش، هذا جاي بزاف رقيق. هنا كملنا مع les produits تاع الشعر. On va passer aux produits du corps. Voilà، عندي هاد le gel douche تاع Nivea. Nivea كاع les gels douche تاعها يريحو مليح، ما كاش gel douche ما يريحش مليح pour leur prix. Alors là هدايا diamant، هدايا جاي ريحته خفيفه تاع الصيف مليح، نحبهم انا بزاف. فيه 750 ml ويدير 45، يتسمى كبير، راهي قوجه قرعه. اللي تحب gel douche ماشي بزاف غالي ويريح مليح نوصيك Nivea كاع ملاح. Sinon gel douche Cottage هدايا، هذا كاع يريحو ملاح، معروف غالي شويه. كيف كيف فيه 750 ml، هذا وقيله يدير 60,000، ça dépend على حساب الحانوت اللي تشرو من عنده، من 60 حتى 65. هذا تاع هذا ال violet تاع la violette، يريح super bon. هاد le lait de corps تاع كيف كيف la marque Nivea تاني هايل، dégâts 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 بزاف مليح، surtout مع الصيف كي ديريه كاع ما تقعديش تتلاصقي، و كيما قلت لكم وفيه هذاك ال bouchon شغل تعبزي فيه، تعبزي facilement هكذا je veux dire. شريت تاني هاد le lait de corps تاع la marque ابو سعد، هكذا تشميه يريح pas mal، mais ديريه 2 secondes après ما يريحش. Je trouve que دراهم خساره، ما نكذبش عليكم، شريتو 50,000 alors que تاع Victoria's Secret يدير 100,000. J'aurais dû investir في واحد مليح. دوكا نهضرو شويه على les produits pour le visage. هاد les patchs اللي راكم شايفينهم دوك يبانوا لكم مازال ما راكمش تشوفوهم. هاد le patch تاع les points noirs تاع la marque Mim، هذا pour homme، mais vraiment je vous conseille تشرو pour homme، il est mille fois خير mieux que هذاك pour femme. ينحي les points noirs عجب عجب عجب، يجو هكذا فيه six bandelettes هكذا كل وحده في sachet وحدها. وال défaut اللي ما عجبنيش فيه c'est que صغير يجي سوا سوا في النيف، وكي تنحو من بعد تيك شغل il retire les points noirs. انا ن humidifier شويه نيفي هكذايا، من بعد ديريه un quart d'heure ومن بعد نحي les points noirs. Ensuite كي تنحو ماشي خلاص، واش تنحى في ال patch وخلاص، احكمو coton، ماشي coton-tige، avec un papier torchon ولا، وكملوا نحوهم à la main، يتنحاو plus facilement. هاد le gel pour le visage تاع روشن، وجابني هي ما حبتش كاع تخلص، وراني ça fait longtemps راني ندير فيها. هذا زعما تاع كولاجين، كاين بزاف، كاين كولاجين، كاين autre chose، mais ما يدير والو. Je trouve دايراتو ما درتوش لوجهي ما يدير والو. Sinon pour la crème de nuit en ce moment راني ن utiliser هادي تاع Diadermine، هايله ريحتها هايله، جايه légèrement rose لداخل. انا Diadermine نحبها بزاف، كل مره نبدل نعاود نولي لها. هادي تاني، هادي crème de nuit، وهادي تاني crème de jour كيف كيف Diadermine. هادوما زوج je valide بزاف ملاح. وتاني حبيت نهضر لكم على هاد les cotons، هادوما c'est pas des cotons، هادو c'est des éponges، وما هكذا يابسين غير تشمخوهم يطراو. هادو ما تنحو بهم les masques، ديروا des soins هكذا لوجهكم، تنحو به الماسك، تنحو به ال gommage، vraiment ملاح. هنا لحقنا لاخر فيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساونيش ب les likes. ما بقى لي نقول لكم ابقاو على خير.